كل يوم يخرج لنا معمم الشيعة بغلو جديد وشرك شديد. خرجوا هذه المرة زاعمين أن إمامهم المهدي الثاني عشر هو وجه الله الأعظم عياذا بالله، وهو البقية الإلهية عياذا بالله كما يزعمون، وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون. هذا الدعاء يتحدث عن وجه الله الأعظم، إنه يتحدث عن البقية الإلهية وعن الخلاصة الربانية، إنه الحجة ابن الحسن. يا عمائم الشيعة، تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم، ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا، ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله، فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون، اشهدوا بأننا مسلمون.